أهلا بكم. ما زال حديثنا متواصل حول الأسوة والقدوة في التاريخ، وما زال حديثنا أيضا متواصل حول حرب أكتوبر أو نصر أكتوبر 1973. موضوع الفيديو بتاعنا النهاردة هو الجندي المصري ونصر أكتوبر 1973، بمعنى إننا هنتكلم فيه عن الجندي، عن بطولات الجنود المصريين فقط. مش هنتكلم على القادة، مش هنتكلم عن الناس اللي خططت والناس اللي دربت، هنتكلم عن بطولات الجندي المصري فقط. الجندي المصري سطر أروع الأمثلة في نصر أكتوبر 1973، واستحق أن يكون الأسوة والقدوة التاريخية الفعلية. الجندي المصري ضرب لنا أروع الأمثلة في الصبر والشجاعة والمثابرة والكثير من الصفات والأخلاق الحميدة التي تسطر بأحرف من نور، وتقدر تقديرا عظيما، وتستحق أن تدرس لأبنائنا من الطلاب والطالبات من بدايتهم وحتى التخرج من الجامعة. نصر أكتوبر 1973 درسا تاريخيا مفيدا وقدوة عظيمة لكل الأجيال في مصر وفي العالم كله. الجندي المصري بشهادة العدو الإسرائيلي جندي شجاع، جندي مقدام، جندي بينفذ المهام المكلف بيها بأقصى درجة من الوعي وبتفوق توقعات القادة. لما سئل موشي ديان وزير الدفاع الإسرائيلي إزاي رغم أنكم كنتوا بتملكوا تكنولوجيا عظيمة في سيناء إزاي تفوق عليكم المصريون، أجاب بالآتي: أن القيادة المصرية زرعت رجال في سيناء تحولوا إلى رادارات تفكر بعقولها رغم الرادارات الحديثة أو الرادارات التي كنا نمتلكها واللي كانت بتتميز بتكنولوجيا حديثة. إذن هذه شهادة من الرجل الأول في إسرائيل، وزير الدفاع الإسرائيلي، شهادة إزاي إننا كمصريين تحولنا لأفضل من الآلة. طبعا إحنا بنتكلم النهاردة إن الآلة بتقدر تنجز إنجازات كتيرة الإنسان ما يقدرش ينجزها. بيتكلم وزير الدفاع الإسرائيلي عن إن الرجال المصريون استطاعوا أن يعملوا بشدة يمكن تفوق الآلة. الفريق سعد الدين الشاذلي رئيس الأركان المصري، يعني الرجل الثاني أو الثالث في الدولة، رئيس الأركان المصري، بيتكلم لما سألوه في قناة الجزيرة في إحدى اللقاءات التلفزيونية، بيسألوه عن الفرق بين الجندي المصري والجندي الإسرائيلي. قال ما مفاده أن الجندي المصري مقدام. الجندي المصري سواء سلاحه مكافئ لسلاح نظيره أو أقل هو شجاع ومقدام في كل حالاته، بينما الجندي الإسرائيلي لا يتمتع ولا يتحلى بالشجاعة إلا إذا وجد إن سلاحه متفوق على سلاح عدو. إذن دي شهادة من الفريق سعد الدين الشاذلي عن الجندي المصري. لدينا نماذج مشرفة، نماذج فعلا قدوة وفعلا أسوة من الجنود المصريون الذين سطروا بأحرف من نور بطولتهم ميدانيا وقبل الميدان، أي التفكير في المعركة أو التفكير في كيفية تحقيق المعركة. لدينا رقم 1 المقدم باقي زكي يوسف، وده ببساطة اللي كان صاحب فكرة
تدمير خط بارليف بخراطيم المياه المضغوطة. الراجل ده لما القيادة المصرية اجتمعت بالمهندسين أو بالأسلحة المختلفة وأرادت إن هي تاخد منهم مقترحاتهم حوالين كيفية تدمير خط بارليف، واللي كان محصن بتحصينات قال عنها الخبراء من كل دول العالم إنها مستحيل تدمر، أو أنه في بعض التقديرات لن تدمر إلا بواسطة القنبلة الذرية. واللي موشي ديان اللي اتكلمنا عنه من شوية قال بعد بناء خط بارليف وتحصيناته: انتهينا من التحصينات التي ستتحطم عليها عظام المصريين إذا ما اقتربوا منها. لكن الجنود المصريون البواسل ضربوا أروع الأمثلة، فتقدم أكتر من مقترح. منهم اللي قال نضرب خط بارليف أو الساتر الرملي أو الساتر الترابي نضربه بالصواريخ، ومنهم اللي قال نضربه بالقنابل. وكان المقدم باقي كان بيعمل في بناء السد العالي، وكانت الفكرة عنده إننا لما كنا بنشتغل في بناء السد العالي كنا بنيجي على الكثبان الرملية اللي حوالين نهر النيل في منطقة السد ونرش عليها بخراطيم مية مضغوطة، فبتنزل الرمال في قلب نهر النيل وبتساعدنا في بناء السد. ومن هذه الفكرة نستطيع أن ندمر خط بارليف أو نهيل الساتر الترابي أو نزيله عن طريق خراطيم مضغوطة نسلطها عليه، تنزل الرمال أو ينزل الساتر الترابي في قلب القناة، ونستطيع بذلك العبور مع غطاء جوي أو مع خطة مكتملة الأركان تساعدنا على التنفيذ. كان تقديره إننا نقدر نخلص الموضوع ده في 3 ساعات، وكان تقدير زمايله اللي اتكلموا عن القنابل أو نضرب بالصواريخ كان تقديرهم إن الموضوع ده هياخد 15 ساعة أو أكثر. وبالتالي بدأت القيادة المصرية تدرس تلك المقترحات، وبدأت فعلا في عمل ساتر في الإسماعيلية مشابه لخط بارليف أو مشابه للساتر الرملي بتاع بارليف، وبدأوا يستوردوا خراطيم مضغوطة من ألمانيا وبدأوا يدربوا الجنود عليها، وبالفعل نجحت الخطة وبالفعل تم العبور. أول قدوة لنا هو المقدم باقي زكي يوسف. عندنا 2 لقبوا أو أطلق عليهم صائدو الدبابات، أو واحد منهم صائد الدبابات والتاني أسد سيناء، وهم محمد المصري ومحمد عبد العاطي. محمد المصري ولد في محافظة البحيرة، ومحمد عبد العاطي ولد في محافظة الشرقية. حصيلة محمد المصري 27 دبابة، وحصيلة محمد عبد العاطي 23 دبابة و3 مجنزرات. الاثنين التحقوا بالجيش المصري في مرحلة فارقة من تاريخ مصر الحديث سنة 1969. التحقوا بالصاعقة ومنها إلى المدفعية والمدرعات، والاثنين استطاعوا أن يسطروا بطولات حقيقية وأن يعني يدمروا العدد الكثير من الدبابات ويكبدوا العدو الخسائر الفادحة في تلك اللحظة الفارقة من تاريخ مصرنا الحبيبة. دول فعلا اللي يستحقوا يكونوا قدوة ويكونوا أسوة لشبابنا ولشيوخنا ولأطفالنا وللجميع. عندنا كمان نموذج مهم جدا يمكن محدش يتكلم عنه كتير، وهو سيد زكريا خليل. هذا الرجل فقد في حرب أكتوبر، لم يصبح له أثر. وبعد 23 سنة في 1996 السفير المصري في ألمانيا قاعد مع أحد المحاربين الإسرائيليين، واللي قال له
أنا من قتلت سيد زكريا خليل المفقود في مصر. وأخرج له السلسلة الخاصة بسيد زكريا خليل، وخطاب كان كاتبه المجند الشهيد سيد زكريا خليل إلى والده قبل استشهاده أو قبل وفاته. والعجيب هو اللي هيحكيه الجندي الإسرائيلي. أولا أنه ظل طيلة 23 سنة محتفظ بحاجة سيد زكريا خليل الخاصة به، قال ده تقديرا لذكراه كبطل. وقال الجندي الإسرائيلي إنه قتل سيد زكريا خليل بعد ما استطاع بمفرده القضاء على أكثر من 22 جندي إسرائيلي. والأعجب إن الجندي الإسرائيلي قال إنه دفن سيد زكريا خليل بإيده وضرب ليه 21 طلقة في الهواء تحية له. ده التقليد اللي معمول عندنا لغاية دلوقتي في القوات المسلحة، إن لما بيموت شهيد أو قائد من القوات المسلحة في الأحداث المهمة، بعد دفنه بيضرب 21 طلقة في الهواء تحية له، أو في أثناء الجنازة بيضرب 21 طلقة في الهواء تحية لهذا الرجل المدفون أو الميت. وبالتالي الجندي الإسرائيلي عمل ده من نفسه رغم أنه عدو، إلا أنه تحية لما رآه من بطولة وشجاعة هذا الجندي المصري السيد زكريا خليل. البطولات المصرية وبطولة الجنود المصريين لا ولن تنتهي، لابد أن تظل كأسوة وكقدوة لنا في حاجات كتيرة جدا ممكن نحكي عنها في فيديو واثنين وثلاثة وعشرة وفي كتب ومجلدات، لكن بنحكي عن نماذج بعينها، بنحكي عن أسوة، بنحكي عن قدوة، بنحكي مش لمجرد الحكي ولكن لأخذ العبرة التاريخية والدرس التاريخي من هذه الفيديوهات. تحية لأرواح جنودنا من المصريين، وتحية لأرواح قادتنا من المصريين، وتحية للجيش المصري بشكل عام في ماضيه وفي حاضره وفي مستقبله، وتحياتي لحضراتكم.